بعد الكشف عن شهرزاد واللي قدمتها الفنانة سمية الخشاب. The Masked Singer، الاستعراضات الرائعة ما تخلى من المفاجآت، والتنوع بالتحديات ما يحمي من الخسارة. الشخصية يلي رح تغدرنا الليلة هي نحن بنعترض. The Masked Singer، أنت مين؟ غداً 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق.